امشي يا ديكو امشي يا ولد. شفت بس روح. لو رفع بقى لو رفع. يلا يا ديكو اديله هو تاني. اي شوط بقى يا ولد. هو تاني. ما تجريش ليه؟ كان عمل له الاوفرلاب بالعرض يا راجل. طلع من هنا بقى. يلا يا ديكو يا ولد. يلا يا ابني. ياه الله على الجون ده. باص يا عم في ايه؟ يا ابني باص.